السلام عليكم يا أخي. وعليكم السلام. يلا يلا يلا. حنان، يلا. شوفي. يا ديالا، خالتي سناء والله رح يقتلوها هلا. حنان، انت شو عم تقولي؟ احكي لي شوي شوي وفهميني. لك امي خبرت عدنان عن مكان خالتي سناء، وهلا رايحين يقتلوها. خلي اخي طارق يروح ويخلصها، يلا كرمال الله. شو عم تقولي؟ شو عم تقولي حنان؟ طيب وين مكانها؟ بالكوخ اللي عند البحيرة. ماشي. حنان، حنان. ولك عبدو، انت وين اختفيتي؟ عبدو انت وينك لهلا؟ لك وين رح كون يعني؟ انت وصيتينا على 100 نوع فواكه، رحت وجبتهم. لك فواكه شو انت كمان؟ كانوا رح يقتلوني يا عبدو، كانوا رح يقتلوني. لك مين اللي كان رح يقتلك؟ مين رح يقتلك؟ يا عبدو. حنان، حنان، هربي حنان. طارق. شو في؟ طارق. ديالا، خير شو صاير؟ ميسون خبرت عن مكان امك وهن رايحين يقتلوها هلا. قولي وينها؟ وين مخبيينها هدول؟ لوين رايح عدنان؟ شافوا حنان رايح صفية. بالأول رح أخلص عليك أنت، وبعدين بيجي دور الباقي. كيف يا حنان؟ حنان ارجعي، ارجعي لشوف. يا الله. عبدو دخيلك. حنان اهدي شوي، حنان تخبي. خذوهم لشوف. عبدو. لا بعدوه، اتركوها، لا تلمسوها. تعال هون. اتركوني. حنان. بعد حنان. مني. عبدو، عبدو كرمال الله. وقفوا. اتركوا عبدو. حنان. تعال هون. حنان. عبدو. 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 Gençlik çağlarım, ya beni de götür. Ya sen de gitme. طارق، هذا الطريق أقصر، لبين هن ما يلفوا بالسيارة رحنا رح نصل قبلهم بإذن الله. إن شاء الله يا زيدان، إن شاء الله. يلا ولك استعجلوا، يلا نلحقها، يلا. ولك ولك اتركوني، دخيلكم اتركوني، لك كرمال الله تتركوني، والله وجعتوني، وجعتوني ايدي. لك امشي بقى. الله، لك اتركوني. يا الله شو هاد؟ شو هاد؟ يا الله، يا الله دخيلكم لا تشنقوني، أنا ما عملت شيء. اسمع ليك، أنا رح يصير عندي ولد، على الأقل لا تقتلوه له، هو شو ذنبه؟ حرام أنا ما عملت شيء. يا الله شو هاد؟ لك شو عم تعملوا؟ لك انتو شو عم تعملوا؟ مشان الله اتركوني. طلعوها، يلا طلعوها. يا ربي. لك لك أنا بنيتي ضعيفة شوي، بعدين بمرض والله، الله لا يقدر يعني. ليك والله أنا بمرض دغري والله، أنا رح يصير عندي ولد، الله يوفقك. دخيلك. ليك خليني اصير ام بالاول وبعدين موتني. شو قلت؟ انتو هلا اتركوني، انا بولد ابني وبكبره وبرجع بدور عليك. انت شو رايك؟ اذا حكيتي كلمة تانية ما رح اصبر ليدوب وبقتلك انا، فهمتي؟ واذا بتتحركي بتموتي بسرعة اكثر. ادعي لحتى اخوك القائم مقام يجي ويساعدك. طبعا لبين ما يوصل لهون بيدوب الثلج، وساعتها انت رح تدخلي التاريخ على انك الام اللي انتحرت. يا امي. يا الله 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 الله، يا الله ساعدني دخيلك. دخيلك، دخيلك احمي لي ابني يا رب، دخيلك يا ربي. الو عدنان، جبنا البنت هلا، كل الامور مثل ما بدك. هاي نحن حلينا الموضوع ورح انتظر منك خبر. تمام عجاج، فتحوا عيونكم منيح، هاي البنت لازمتنا، رح نورطه لطارق ونخليه يغرق أكثر. كونوا هاديين، ها لا تشلقوها علينا، رح ندخل لجوا ورح نخلص عليها. انتوا جاهزين؟ جاهزين. السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. شو عم يصير؟ يلا طارق، ضل شوي طارق، ضل شوي. حاصروا المكان. انت وقف على الباب. تأخرنا يا زيدان. يلا انت وياه، يلا يلا اركضوا. الله يلعنها. سيدي المرأة عم تهرب. بسرعة امسكوها. امسكوها واقتلوها. جيبها طارق، جيبها. وقفي، قلت لك وقفي. طارق. أمي. ابني يا روحي. رجعوا. خلصنا يا ابني. ألف الحمد لله. اشتقت لك كثير يا ابني. عرفت من عبده. ألف الحمد لله على سلامتك يا روحي. خاطرتي كرمالي. مو مهم يا ابني، أبوك كان رح يبعتني برات البلد وكان رح يدبر لي الباسبور، بس شوف شو صار، هاني مرة تانية. مو أبي يلي أهانك، ميسون أوندر. كنت بعرف ابني، كنت بعرف إنه سليمان ما مات، لساته عايش جواته. هي هو أنقذك وجاب الكاسيت وما قتلني إلي أبداً. أمي هذا كله شو بيغير؟ ودم كل يلي ماتوا هو دمر حياة كثير من الناس. معك حق، بس لساتني بحبه، بحبه مثل أول يوم حبيته فيه. ابني. طارق، طارق. زيدان. انتم مناح؟ خالتي ألف الحمد لله، أنت بخير؟ أنا بخير، أنا الحمد لله. بخير. اجيتوا بوقتكم يا ابني، الله يرضى عليكم. وعليكي خالتي، وعليكي. تسلم يا زيدان، أنا بتشكرك على كل شيء. من هون نحن بنكمل لحالنا. يلا طارق، بدون ما أتأكد إنكم وصلتوا للمنطقة بسلام ما بترككم تروحوا لمحل. تمام، يلا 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 خلينا نمشي. اللي قالت عنه ميسون مزبوط، سناء لساتها عايشة. معناها أيام ميسون وسليمان ولت، ولازم تعاقبهم أنت عدنان. سلم كاسيتات سليمان وميسون للإعلام. أمرك سيدي، رح سرب الكاسيتات فورا للإعلام. والفخ اللي نصبناه لطارق شو وضعه؟ اللعبة ماشية على أحسن وجه، طارق مو حاسس باللي غرقان فيه، كرمال متحد معهم، وهلا عنا بين الدليل، وكرمالها رح يعمل أي شيء، وهي المرة أكيد رح نصورها. وبعدين واحد من رجاله رح يقتل القائم مقام الجديد، والتهمة رح تضل على طارق. رح نقول فرقة طارق وكرمال المنصب تبعه طلب إنه القائم مقام الجديد ينقتل. عفارم رستم، شغل نظيف. طبعا لسه ما خلصنا، وهلا رح أطلب منك آخر شيء. تفضل سيدي، بعمل اللي بدكم إياه. حنان هلا عنا، لو شو ما عملت لازم تتأكد إنه طارق رح ينفذ عملية إنقاذها وخليهم يتحركوا سوا، وانت بهذا الوقت رح تقتل القائم مقام الجديد، فهمت علي؟ بس كيف بدي اقتل القائم مقام؟ رح تقتله لحتى نستفيد من اتحاد طارق معكم، والأخص رح توقف قدام القائم مقام وتقتله بشكل علني، فهمت علي؟ هاي رح تكون آخر ضربة مني لطارق، وبعدين انساه. تمام يا بيك، رح اقتله. أنا رح ألحق الجماعة.